السلام عليكم خواتاتي صحاباتي امهاتي اصدقائي. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد واكله جديده وبيان سور كل شيء طبيعي وكل شيء مصاوب في الدار. كما كتشوفوا كما غتشوفوا دابا هنا درت لكم شويه الحلويات في الاول باش نشهيكم وتستعدوا وتشجعوا وتصاوبوا معايا هاد الحلوه. هاد الحلوه غتكون حلوه بدون فرن بلا طياب دغيا تتوجد. تقدروا تاخدوها مع عصير مع قهيوه مع اتاي. دونك كنشوفوا المقادير مع بعضياتنا. اول حاجه نبداو بها، عندي هنا كاس ديال الماء، عندي نص كاس ديال سنيده. بيان سور بالنسبه للسكر كيبقى اختياري، كل واحد شنو كيبغي، تقدروا ديروا نص كاس ولا كاس لاروب ولا كاس. عندي هنا جوج معالق ديال الكاكاو، 3 المعالق ديال الزبده. انا بالنسبه للزبده زدت معلقه ديال زيت الكوك. نتوما بامكانكم ديروا غير الزبده البلديه ماشي مارغرين، تنهضروا على الزبده البلديه. عندي معلقه ديال لافاني بيان سور فايتين مصاوبينها مع بعضياتنا، والبسكوي هانتوما كتشوفوا فيه البسكوي تا هو ديال الدار صاوبناه مع بعضياتنا. اللي بغى يمشي يشوف الفيديو، بسكوي ساهل ولذيذ. الطريقه عندنا دابا نديرو كاسرونه كما كتشوفوا، نديرو فيها الماء، نديرو فيها سنيده، نخلطو مزيان. هانتوما نخلطو مزيان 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 حتى تذوب سنيده. نزيد الكاكاو حتى هو نخلط معاهم باش داكشي يتجانس ويتقاد. نزيد شويه ديال لافاني، هادشي قبل ما نديرو في البوطه نخلطو مع بعضياتو مزيان. ونزيد الزبده البلديه وزيت الكوك ولا الزبده بوحديتها ماشي مشكل، اللي عندكم تقضيو به باش نقدو نصاوبو هاد الديسير اللي كما قلت لكم رائع رائع بزاف وغادي يعجبكم ويعجب وليداتكم ان شاء الله. انا دابا هنا درت الزبده كما كتشوفوا، ما خليت حتى شي شويه ومزيان هنايا خلطنا كل شيء مع بعضياتو. ونديرو فوق البوطه باش يذوب ويزيد يتخلط لينا. دونك غنخليه ونحركو مزيان. هنا كنصاوبو السيرو ديال الكاكاو باش نخلطوه مع البسكوي ونصاوبو الديسير. دونك هنا كنديرو فوق البوطه عافيه مهيله ونخلط مزيان باش تذوب ليا الزبده مع الشوكولا مع سنيده مع الماء. كما كتشوفوا ما كاين لا حليب، ما كاين حتى شي حاجه اللي فيها مواد حافظه ولا تاديكم ولا تادي وليداتكم. دونك كما كتشوفوا الماء الكاكاو الزبده زيت الكوك نخلطوهم مزيان مزيان مزيان. هانتوما كتشوفوا الحجم ديالو نقص، كيتحيد منه شويه داك الماء باش كيختر ويولي سيرو. فوالا ومازال كيغلي باش كما قلت لكم يولي على شكل سيرو كما كنصايبوا اي سيرو. فوالا هنا كنزيدو نحركو. وهنا شديت البسكوي ديالي كما كتشوفوا وقطعته طريفات. الحجم ديال الطريفات بيان سور يبقى اختياري كما بغيتو ماشي مشكل. ونزيد عليه السيرو مزيان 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 تيفزق ويتخلط مع بعضياتو كما كتشوفوا. نخلطوه مزيان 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 تيشرب هذاك السيرو ويرطاب. فوالا باش نقدو نقادوه الرولي. وانتم كما كتشوفوا خليته واحد 10 دقائق باش يزيد يشرب. وانا اختاريت هذا المول طويل، نتوما بامكانكم تختاروا المول اللي بغيتو، حيت كما قلت لكم ما غنطيبوهش غنديروه في الثلاجه. بامكانكم تختاروا اي مول بغيتو وديروه فيه. دونك انا هنا غادي نقادو مزيان في المول، نحاول نخلي الطبقه تكون مقاده ونبريسي بالفورشيت ولا بيدي اللي بغيتو. فوالا دونك هنا نبريسي مزيان باش الطبقه الفوقانيه تكون مقاده مع بعضياتها ويجينا الشكل زوين. بامكانكم كاع تروليوه الا بغيتو، ما عندكمش مول
تقدروا تصاوبوه بحال ان كيك غولي وتدخلوه للثلاجه. دونك هنا ما كاينش دو تو مشكل. انا بغيت نديرو على شكل هكا طولي، مي نتوما كيبقى لكم الاختيار. هنا من بعد ما بريسيتو مزيان كما كتشوفوا كندوزو نعاود باش الطبقه تكون موحده ويجي كلشي قد وكلشي مصاوب ويجي الشكل زوين والمذاق زوين. هنا كما كتشوفوا دخلته للثلاجه تقريبا واحد الساعه باش يشد راسو وخرجته باش ندير ليه شويه ديال اللوز. هنا اللوز كما كتشوفوا خليته بقشورو، درتو في الفران يتحمر وهرمشتو شويه. دونك هنا خلطت ديك اللوز مع شويه ديال السيرو اللي خليت بيان سور السيرو ما درتوش كامل، خلطته مزيان مع بعضياتو باش تجينا طبقه ديال اللوز تكون حتى هي معسله كما كتشوفوا بالسيرو توجور ديال الشوكولا. وغنديرو فوق منه بهذه الطريقه ونقادو حتى هو باش تجي الطبقه مقاده. نحاول كما قلت لكم نقاد الطبقه مزيان باش يجينا الشكل زوين. فوالا ودابا نرجعو للثلاجه مره اخرى. ثم كما كتشوفوا بعد ما خرجته من الثلاجه غندير ليه شويه ديال السيرو اونكور اون فوا. هذه تكون المرحله الاخيره. ندير طبقه ديال السيرو بهذه الطريقه، نحاول نقادها مزيان من الوجه. بالنسبه للتزيين بيان سور كيبقى اختياري، كل واحد كيدير داكشي اللي بغا، داكشي اللي كيفضل، داكشي اللي عنده في الدار. انا حاولت نسهل عليكم، درت لكم السيرو نفس السيرو درتو في الفوق ودرتو في الداخل دونك باش ما نكثروش كثرة الخدمه. مي اللي كيبغي شي حاجه يقدر يديرها، يقدر يزوق غير باللوز من الفوق كاوكاو. يقدر يدير كما كتشوفوا لا ميم شوز كو داكشي اللي درت. وهنا ندير شويه ديال اللوز كما قلت لكم التزيين كيبقى اختياري ديال كل واحد. من بعد ما درت اللوز غندخلو للثلاجه يشد راسو مزيان، سوا تقريبا 4 سوايع ولا يبات كاع في الثلاجه باش يشد راسو اكثر. سينون اللي زربان عليه يقدر يدخلو للفريغو ساعتين ولا 3 وداك الساعات يخرجو ويستمتع به بيان سور. كما كتشوفوا هنا خرجت البسكويت ديالي من الثلاجه، كيجي لذيذ كما كتشوفوا، كيجي زوين. قطعته بهذا الشكل كيبانوا لداخل دوك لي مورسو ديال البسكويت، كيكونوا كما قلت لكم هذا الطبق من الاحسن يتقدم بارد. وفوالا وبصحتكم وراحتكم، جيسبر يكون هادشي عجبكم وتستمتعوا به بصحه وراحه.